انا شفت فيديو تاعك مع الحراقه. صاي نسكت، صاي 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 صاي. ما قدرتش نتقمص شخصية كيما هادي يا خوتي، على بالكم ما قدرتش. يا يما وشنو هاد المعيشة؟ و les preuves شايفهم غير في راسو هو وحده، شايف les preuves في راسو وحده وحده. والناس ميماجينيا برك. دوكا انا خليتكم تيماجيني واش داروا له حراقه في الليل، مع انا عطيتكم exemple. انا دوكا خليتكم تيماجيني والحراقه واش داروا له في الليل. ايماجينيتو؟ لا لا ايماجينيتو. انا ما شفت، نتوما ما شفتو، بصح قلت لكم اللي شفت. ما ايماجينيتو، ما امنتو. اكو فاهمين. وهي تمشي. وهي تمشي وهي تمشي، والدراما ما يدخلوا في التيك توك، داعمين ما يطلعوا، وهي تمشي. حتى حنا ناس ملاح على صفام، غير صفام لي ناس ملاح وبنات الجزائر كاع ماشي ناس ملاح. كيفاه هادي؟ حتى حنا ناس ملاح. Social خليتكم تيماجينيو ياك، خليتكم على l'imagination تاعكم. وانا حنا دوكا نبدلو sujet parce qu'on n'a pas le temps، فهمتوني؟ ما عندناش الوقت لهاد الصوالح. حنا ما عايشينش نتوما. حنا ما يديروا له الحراقه، ما يديرولوش هذاك شغلو حياته. قال لك sa femme، قال لك sa femme ناس ملاح. حنا بنات الجزائر كاع ماشي ناس ملاح، غير sa femme اللي ناس ملاح. اصبروا اصبروا، لا لا ما تهضروش، ما تهضروش هاد الهضرة في les commentaires. لا لا نحو هاد ال commentaire. دقيقة، تهضروش هاد العفسة في les commentaires. خلوني نريسبكتيكم ونكمل لكم les histoires. خلونا بال respect ونكملوا les histoires. لا لا خلوا لي les commentaires، خلوا لي les commentaires، انا نحب les commentaires، انا يحمسوني شوية حماس. خلوا لي les commentaires. في الليل دوكا شوفوا، دوكا نتوما قاعدوا راكم تشوفوا، راكم قاعدين معايا. دوك نديرو tuto make-up ما تخافوش، راكم قاعدين معايا. دوك في الليل يخرج histoire sûre، نقول لك ها وهادي ما نقدرش نسكت لها، لازم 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 لازم. كيفاش ندير كيفاش ندير كيفاش ندير؟ ويدير لك هذاك ال bonnet. وهادي ما نسكت لهاش. يقول لك منى واش كنتي ديري في l'hôtel مع غنية حماسية بينا؟ ما اسكتش. اليوم ترقبوا ترقبوا صاي. ايا bon خلاص، كانت معنا، كان درنا معاكم شوية جو، ضحكنا شوية. دوكا نديرو un tuto make-up vite fait parce que راح نروح نخرج، ما نديرش ميك اب كبير parce que راني راح نخرج. غادي دير لي فيلم، ترقبوا الفيلم تاع اليوم. ترقبوا الفيلم تاع اليوم. تيم شاوي، شكون تيم شاوي؟ سامسونج. هكا نحبكم. اسمعوني اسمعوني مليح البنات. يا شكون طفله لاي هنا البنات؟ يا هنا شكون اللي حابة نديرو tuto make-up؟ قولوا لي oui. لا حابة نديرو tuto make-up قولوا لي، parce que انا راني دايرة راح نخرج، راح نخرج تسمى نديرو معاكم. بصح وشنو راح ندير؟ مكياج خفيف خفيف parce que انا راح ندير les cils. سما كي نحي les cils راح دير ماكيلي، سما ça sert à rien نخسر هاد الماكياج تاع شحال. داك واش عندي نستنى اوبيرا يشري لي واحد قال لك يدخل دراهم في التيك توك، انا ما عنديش. Parce que غتشري fond de teint، والله ما عندي دراهم. قالوا لي انت راك تدخل بزاف، واحد برك. ماشي غالي، دير غير 600,000، ça y est. Les bagues، les bagues، les bagues. خلاص خلاص خلاص، دوك نكمل لكم على les bagues ونديرو tuto make-up parce que راني نبهدل. يا ودي même البنات داروا واش داروا، انت اش دخلك؟ اش راح ندخلك؟ بصح مشغول انت وشنو؟ انت شغل انت اللي تحكم، انت اللي جبتنا لهاد الدنيا، انت اللي جبتنا لهاد الدنيا، انت اللي خلقتنا، تسمى انت اللي خلقتنا، انت اللي تسقمنا. دي راح يا ودي، دي راح اغسل وجه شعرك برك المزيت ومن بعد تسقمنا حنا. سقم شعرك المزيت برك على العين بعد ساعه. J'adore la chaîne، قلت لكم la chaîne c'était un cadeau، رد مضمون. Après donc on va parler de ça، ياك؟ نبداو بهادي، ياك؟ هادي راكو تشوفوا، هادي sûrement اللي يعرفوني، اللي متبعيني من بكري، من اللي بديت le premier jour، le premier live، c'était هذا. وين كنتي مخبيه هاد الشخصيه؟ ولا غير هادي هي انا، c'est juste que دبي. دوك imaginez الحكاية تاع دبي، est-ce que تدخلكم في راسكم بلي بنادم دار كاع هاد الحفايس في دبي هو jamais راح خطره؟ نقسم لكم بالله غير دبي jamais شتها في حياتي، jamais. دوكا كيما لهم ليك هادوك الكلاب تاع اوبيرا، كيما لقاو شوية قال لك دبي. اقسم لكم بالله غير jamais شتها في حياتي انا. وجه est-ce que هاد الوجه، قولوا لي برك est-ce que هاد الوجه، الحمد لله انا ملي دور مع ماما مع بابا ما عنديش لقطة صوالح مع خواتاتي، est-ce que هاد الوجه تاع دبي ندير بنات ونرد البنات وكاع؟ Non. Pretty face، thank you. L'essentiel خلينا منهم، نبداو حاجة جديده. قلت لكم نبداو بهاد la bague. اللي يعرفني من بكري، ياك؟ اللي يعرفني من بكري، هادية c'est une bague. Désactivez les commentaires. هادية c'est une bague جبتها لي ماما، كنت نقرا في ال lycée في توزو زمان. ناس مايو راهم على بالهم زو زمان، ياك؟ هذا c'est un lycée. وش بيها دبي؟ دبي مالها دبي؟ وحابين يروحوا لدبي كيف كيف؟ قولوا اوبرا شيلي بي، قولوا له شيلي بي اوبرا، ما عنديش دراهم. قالوا له يدخل بزاف من تيك توك، من ال suspense، من الحماس تاع الشعب هاو يدخل. قالوا لي قالوا دوني دبي. Normal normal، شري لي billet normal عادي. خلونا هادي c'est une bague. كنت نقرا في ال lycée، كنت صغيرة، كنت première année lycée هكاك، ولا ما كنتش نقرا، كنت نقرا عند خالتي، ما كنتش نقرا في دارنا، وماما ما كنتش نشوفها بزاف، وانا j'étais très attachée لماما في بكري، فهمتوا؟ Bon، اللي كانوا هنا باش يتفرجوا برك، ديروا les j'aime، راكو قاعدين ديروا les j'aime، راكو تفرجوا فيا، راكو قاعدين ديروا les j'aime. اللي حاب يطلع لي هذيك score تاع الفوق باش كي يدخلوا معايا الاجانب ما يقولكش هذه ما درناش. قلت لكم عبالكم بلي حنايا les Algériens عندنا واحد القوة في les réseaux sociaux ماشي normal، ماشي normal، يتشوكاو من الغاشي. بصح وشنو القوه؟ باش بال politique قوه، بصح بال politique، بصح معليش تقعد قوه. انا ماذا بيا لكم يهضر مع فيا، يخرج في les pages يزيدوا لي les vues، راني عايشه غاية. خلونا خا باش نبدا ال sujet. ما حبش يروح من راسي هذا، ما حبش يروح من راسي ودير لي سحور. قلت لكم هادي كنت نقرا في ال lycée، ما كنتش نقرا عند ماما، وانا من بكري j'étais très attachée لماما، ومن بعد ماما ما كنتش نشوفها بزاف، كنت بالك كنت نشوفها خطره في les 15 jours. ومن بعد خطره كنت هكا في lycée، خرجت باش نروح ناكل في la cantine. ناس زو زمان، ناس ما يوم راهم على بالهم زو زمان وين جاي ال lycée. رحت باش نخرج باش ناكل في la cantine ونلقى ماما عند الباب. مسكينه ماما جات جابت لي هاد الخاتم مع une chaîne، راني نشفى واحد la chaîne هكداك، جابتها لي مع هاد الخاتم. كنت صغيره نقرا première année lycée. شفتها هكاك وشفت الخاتم، طحت نبكي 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 نبكي، تعنق فيا وتقول لي لازم، هي لازم تروح وانا لازم نروح نقرا، فهمتوني؟ شغل نشوفها خطره في كامل شو. عطاتني هاد الخاتم، من هذاك النهار هذاك الخاتم ما نحيتوش، هاوليك ما نحيتوش. دوكا كش عنده كاش 6 سنين 7 سنين هكاك. هادي c'est la même chose. هادي تاع ماما ياك. هادي c'est une bague اللي عطاتها لي اختاه العزيزه. هاذيك c'est une bague عطاتها لي ساليه، عطاتها لي. Bon، هادي علاش عندها قيمة لعندي؟ ماشي parce que عطاتها لي ساليه، parce que تفاهمنا انا وياها، درنا on s'est promis بلي ما نحوهاش. انا تاني عطيت لها une petite bague، هي عطاتني هاد la bague. On s'est promis بلي هاد les bagues ما نحوهمش. نشوفها نتفكر اختي، هي تشوفني تفكرني. Après هادي c'est la même chose. هادي تاع ساليه اختي، عطاتها لي عندها كاش 4 mois ولا ما عندهاش بزاف، هادي جديده. Non، ماشي 4 mois، كاش 10 mois هكذاك، عندها هكاك عام. هادي normal، خليكم تتخيلوا normal. هادي عندها 4 سنين، من حب حياتي الاول. نقولها لكم ما نحشمش، كنا نتحبوا بكري هكا وكاع. هيا جابها لي هكا واحد الوقت، واحد كنت نقرا هكا، عندها 4 ans، كنت نقرا، خرجت جابها لي. وانا كي كنت نقرا هنايا في وهران ما كانوش يخلوني ندير retard تاع 5 دقائق. 5 دقائق ندير retard تصرا فيا كارثه. جاب لي هاد la bague ونشوف هذيك النهار في الشتا رفد هاد la bague. ما نعرف واش معناتها diamant هذوك الايامات، والله ما كنت نعرف diamant واش معناتها. L'essentiel، هادي عندها 4 سنين ما نحيتهاش. هذه هي حكاية les bagues تاوعي بكل صراحه، avec toute franchise نحكي لكم. ما نبقاش برك روحي في ال record، من بعد في ال record. توحشتكم، رديت les commentaires، ما قدرتش بلا بكم ولا توحشتكم. انتي منين؟ انا من بويره، انا je suis kabyle de بويره ياك. Je suis kabyle de بويره، ça fait راني مبوغي ولا لا؟ لا، je suis kabyle. ومن بعد من kabyle 2012 هكاك طلعت عشت في Alger. شخصيتك هايله، I love you، نحبكم. طلعت قريت في Alger ومن بعد سيليا تزوجت، وانا كنت j'étais tellement très attachée لساليا من بكري، ملي كنت صغيرة j'étais très très attachée لساليا. كي تزوجت سيليا رحت قعدت معاها، عشت مع سيليا، سما عشت في بويره، عشت في Alger، عشت في وهران. من بعد je lag، صح je lag، صح راني لاقي. بعد عاود انا tellement شغل كنت عايشه في Alger قبل وهران، عاود وليت ل Alger، عشت تما، سيدي قعدت هنايا في وهران. بصح وهران j'ai un kiff الوهران، عندي واحد الحب الوهران ماشي normal. وهران c'est des personnes اللي واحد ما على بالو بلوخر، واحد ما على بالو، normal هذا شغل واحد ما على بالو بيك، واحد ما على بالو واش راك دير، كل واحد عايش حياته. و c'est comme ça qu'il faut qu'on soit en Algérie باش تتسقم الجزائر. ماشي هكاك، ماشي بال politique الجزائر تتسقم. الجزائر تتسقم كي كل واحد يلتهى في حياته، كل واحد يلتهى في خدمته، واليوم في التليفون يقعد يقارع في اوبرا. اليوم كاينه فيديو، قال لك فيديو، يعيط لصحابو اليوم فيديو. لو كان اليوم يرفد التليفون كل يوم يستنى في كاش حاجه، يروح يرفد هذاك التليفون يديرو فيه، يحوس على خدمة به، ولا يخرج لبرا يحوس على خدمه، والرجال كاع يولوا يخدموا والبنات كاع يولوا يخدموا والدزاير تتسقم. هكا تتسقم الدزاير، انا نعرف هكا. ما تتسقمش بالتيك توك و normal لي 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 وناس تشوف ياك. On est d'accord؟ تعالي صبروا دقيقة برك. يرحم باباكم، هادو كاع بلوكيوهم، مانيش حابة نلقاهم في حياتي، مانيش حابه. قلت لكم كي نكون 8000 personnes نكونوا هايلين، يدخلوا هادو. خلوني نسكت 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 نسكت. يا تكالمي يا منى، تكالمي يا منى، تكالمي يا منى، تكالمي يا منى، تكالمي. ما تعايريهمش يا منى، ما تعايريهمش. Bon، نبدا ب tutorial makeup تاع بصح وشنو تاع simple. هي ما هادي اللي درت لي les cils، درت لها la publicité en plus. كنت ندير لها la publicité، كدير les cils ملاح. بعد شافت بلي la publicité هاي تمشي ولا عندها غاشي بزاف. سمع مليح، كي ولا عندها غاشي بزاف وبزاف هكا في انستغرام طلعهم يدوروا عليك، كي ولا عندها غاشي بزاف شوفوا واش ولات دير لي. ما على بالهاش كاع، ندخل تتقبلي عيني هكا، دير لي هادو شوية من شوية من شويه، تخليني نروح. شوفوا عيني كيفاش ولاو، شوفوا كيفاش راهم. يا ربي ما يلحق لهاش الفيديو. المهم حنا البنات نحبوك، حتى انا نحبكم، نموت عليكم والله. عباكم tellement راني حاسه روحي à l'aise خاله à l'aise، tellement راني حاسه روحي à l'aise في تيك توك. شو خلاص نسيت كاع بلي عندي انستغرام، نسيت كاع بلي كنت معروفة في انستغرام، نسيت كاع بلي كان عندي سناب شات. pourtant سناب شات j'ai des millions de vues sur سناب شات، والله غير نسيتو كاع. tellement je me sens à l'aise، والله ما جات في الدراهم، parce que سناب شات تاني يخلص، والله ما جات في الدراهم، غير جات لي راني à l'aise معاكم، راكم بديتو تعرفوني كيفاش دايره، فهمتوني؟ هذا ما كان. عباكم نتمنى يكونوا عندي غير البنات، والله هذا تاني ما حبيت غير البنات. شتو كي يكونوا 8000 personnes، كي غير القلوبه غير البنات هكا. نوريكم tuto make-up. bon راح نبداو tuto make-up ياك. راح نجيبو ring light ياك. دقيقة برك، وين درتو هذاك ال ring light؟ وين درتو هذاك ال ring light؟ وين درتو هذاك ال ring light؟ خا شحال باش كاع وين درتو؟ شحال نودر، شحال نودر. حبكم غفلت لقيت غير les j'aime، ما فهمتش انا واش صاري. صاي وقلا بالكم كل يوم تبكوني. خلاص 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 خلاص، خلوني اني رايحة ندير les cils، خلوني نماكيي. ماشي كل ما نماكيي ديروا لي هكا. صاي حبكم. اوف استغفر الله. هذا انا لقيت ال ring light، انا لقيت normal. لا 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 normal، لا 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 لا. واحد الرجال هضرنا على قدوتهم في الحياة، pour ça راهم ça va pas. قدوتهم في الحياة هضرنا عليهم، سمحوا لنا كي قصنا قدوتكم في الحياة، يعني المميز، ال unique، le seul، المسجم، سمحوا لنا. حنديرو tuto make-up. خلاص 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 خلاص. شفتو فنيوة بحريلة مش راقي حفلي خلاص. غلق تابورت، غلق تابورت، غلق تابورت خلاص خلاص خلاص، ما كاين والو. Pourquoi je pleure؟ تقدروش تفهموا pourquoi je pleure. تبان لكم شغل تقولوا علاش تبكي، c'est bizarre. Mais لو كان جستو من واش جست انا تفهموا علاش نبكي. لو كان جستو من واش جست انا، واش جوزت انا في حياتي ملي بديت، واش جوزت في دارنا، que ce soit في دارنا، que ce soit في حياتي في شخصيه، que ce soit في حياتي في les réseaux sociaux، que ce soit، تفهموا علاش راني نبكي. Mais c'est bon. مانيش نبكي parce que غاضتني، نبكي parce que راني فرحانه. C'est pas la même chose. Je suis émue. منى. اه، اخ، اروح اكشم اكشم. ها في كاسات مي فهمتوا. ما كنتش نتخيل بلي راح يجي نهار كنت نشوف واش يصرالي، على بالي بلي الظلم، على بالي بلي راهم كاين بزاف راهم غالطين، بصح ما كنتش نستنى بلي يجي النهار اللي راح الحمد لله يبداو يعرفوا العباد، يبداو يعرفوني العباد، يبداو يعرفوني كيفاش دايره، راكم فاهمين؟ parce que كنت قاعدة نشوف ونسكت، من نشوف مور l'écran نسكت، وغايطني عمري، نشوف مور l'écran نسكت، نشوف مور l'écran نسكت، فهمتوا؟ jamais درت في حياتي بلي راح نولي نهضر، راح يولوا باش الناس. jamais كنت نقول معليش، انا نعرف روحي، ماما تعرفني وكاع، ما نجوستيفيش، وما درت غلط ما نجوستيفيش، جو ما يستاهلش، درت حاجة يستاهل عليها كاع هذاك الظلم وكاع هذاك، راكم فاهميني؟ فهمتوني؟ شغل ما كنتش نستاهل كاع واش صرالي كاع، اقسم لكم بالله ما نستاهلش. même مانيش نقول لكم je suis parfaite، راني نضحك خلاص، مانيش نقول لكم je suis parfaite، راني نقول لكم nul n'est parfait et tout le monde fait des erreurs، فهمتوني؟ tout le monde fait des erreurs، mais واحد ما يستاهل واش جوزت انا، واش صرالي انا، واش جوزت انا، واحد ما يستاهل. الحمد لله. ساعة ضحكت. On t'aime, je vous aime aussi. Je vous aime aussi. T'es la plus belle, والله. Plein d'amour, merci. يلا يلا، حبسونا خلاص، حبسونا من les sentiments، نبداو tuto make-up. يلا، اليوم راح نديرو حاجة خفيفة parce que راح نروح نعاود ندير les extensions de cils تاعي. صبروا نغلق البالكون باش نبان لكم. اليوم نديرو حاجة خفيفه. راكم تشوفوا فيها هكا خير ولا كي كانت مفتوحة الطاقه؟ قولوا لي باش نعرف. راكم تشوفوا فيها هكا خير؟ هكا خير، OK. Donc on commence toujours par la crème hydratante. بصح راح ندير vraiment حاجة خفيفه، حاجة خفيفة vraiment، جو ندير غير un teint هكا خفيف و ça y est. ندير لكم شوية غنغسل. Ah, 1 million. I love you, thank you. اش كنت ندير؟ اه خونيا، نسيتوني ولا نسيتوني؟ عباكم même البارح صارت لي هكذا، انا طالعه معاهم، هما كاع يهضروا معايا ونقرا les commentaires تاعكم. واش ندير لكم اونيا؟ قولوا لي واش ندير لكم اغنيه. الو oui، علاش تحبوا هاد الاغنية بزاف؟ الو oui، توحشتك روحي. بصح فهموا روحكم، فهموا روحكم. واش بيه كريس؟ نشعلو؟ راه شاعل normalement لا؟ Ah oui, c'est vrai. Allô oui. مومو مومو، أغنية تاع مومو. هي نسيت شحال يوجعوني. مومو 2023 كاين مع جليل باليرمو، هذه هي تاع مومو مع جليل، مومو مع جليل. Non. كاين ندمت عليك، كاين راهي حاكمه، كاين عقلية كارثية ولا كارثة carré carré مع جليل. يلا نديرو تاع جليل. قلت لكم on commence par l'extrême droite comme d'habitude. ندير شي تعجبني، ندير اللي تعجبكم، parce que انا déjà ما سمعتش الغناء بزاف الصباح. La crème hydratante وريتها لكم البارح، ما قعدتش نوريها لكم. ما خلاص قران وانا نماكي. احشموا شوية، احشموا زعما باش تبانوا بلي دوك نتوما عفيفين شريفين، زعما تكتبوا لي قران وانا راني نماكي زعما ندير قران. مرحبا بكم، مرحبا بكم. الله غرقت رحمنا الجزائر نخليها لكم. La crème وريتها لكم، c'est la crème hydratante تاعي عندي، ماشي لي عندي وحده ما عندي هذيك. قالوا لي ما توريش les marques في مو سينيالوك، بصح معليش ازربوا ديروا لها capture قبل ما يسينياليوني. ازربوا c'est bon. وعندهم passé noir يلعبوا الادوار وقيل بنت لهم ساو دخلهم في couloir نخبطهم في.